عسلامة، صحة شريبتكم. مرحبا بكم في قناة cuisine مانو. اليوم عملت لكم غرايبة بيضة. هذه المقادير متاعنا. خذيت رطل فرينة غربلتها، عندي 100 غرام زبدة ذوبتها، خذيت 120 غرام سكر محور، خذيت تويكا نبسس فيهم كما قاعدين تراو، وبعد صبيت الزيت، خذيت كاس زيت نباتي، نبدو من الاول نلموه بشوية. كما قاعدين تراو لميناها. توا باش نغطيها ونخليها ترتاح ساعة. رجعنا بعد ساعة باش نعاود لمها شوية اخر، على خاطر انا ما عملتش في الماكينة، نعمل بيديا. الغرايبه نحبها زمنية باليدين، ذكرني في ميمه الله يرحمها. توا حطينا الفاكهة لميناها، وخذيت نطبع في كعيبات الغرايبه متاعنا. عملت برشا اشكال كما قاعدين تراو، عملت زيت صوابع نوعنا. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، ومرحبا بكم في قناة cuisine مانو، ويعطيكم الصحة.